كان في تخوف من اقتناء الأجهزة القابلة للطي في السنوات الماضية، كانت غالية بزيادة وبالنسبة لأغلب المستخدمين، وبنفس الوقت ينقصها الكثير من المزايا المهمة، وموضوع الاعتماد ما كان مضمون 100%. خلال العامين الماضيين سامسونج طورت أجهزتها القابلة للطي من عدة نواحي، وأعتقد أننا نقدر نقول الآن أنها صارت أجهزة بكفاءة عالية تلبي أغلب الاحتياجات، وكمان بسعر صار ملائم لأكثر الناس. وهنا أتكلم على شيء مرة رايق اللي هو الفليب. في فولد وفي فليب، كل الاثنين بتشوفوهم ان شاء الله، بس في هالفيديو بركز على الزي فليب 3 5G، الجهاز الصدفي لو سميناه كذا او اللي ينصفط القابل للطي من سامسونج، اللي جاب تصميم والوان شيء مره رايق بالنسبه لي، امر يحمس، والتطور يسوى 100%. فخليني اقول لكم ليش الجهاز ممكن مناسب لكم، وايضا وش مزاياه، وش الاشياء اللي اتمناها تكون افضل. وبسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. تذكروا دائما انكم تشوفوا باذن الله جديد الاجهزه اول باول، فخليكم مشتركين فعلين التنبيهات، وفي سواليف بيني وبينكم كثير حتصير خلال الايام القادمه. الزي فليب من ناحيه التصميم، فالجهاز هذا قابل للطي، وهو جهاز ممكن يكون حجمه عادي ومقارب لأغلب أجهزة السوق في وضعه الطبيعي، بس لما ينطوي يصير صغير جدا وتقدروا تحطوه بجيوبكم أو شنطكم بدون ما يسبب زحمة. خلوني أدخل في تفاصيل التصميم أكثر. التصميم تطور عن النسخة الماضية وتقدروا تفرقوا بينهم بسهولة. أولا حواف الجهاز بالكامل من الألمنيوم وتجي بزوايا أكثر حدة من النسخة الماضية. في الجوانب عندنا أزرار رفع وخفض الصوت، وزر التشغيل اللي يشمل البصمة أيضا معاه، واللي كالعادة سامسونج تقدر تخلي أداؤه مرة سريع، وعن تجربة بالفعل سريع. وبرضو عندنا منفذ شريحة النانو سم الوحيدة في نفس هذا الجهاز. في الأسفل مساحة زجاجية كاملة وهي من نوع الجوريلا جلاس. في الخلف نشوف الهنج الفصلات وعليها شعار سامسونج، واللي يتحمل إلى أكثر من 200 ألف عملية طي. نحسب كم عملية طي المفروض الواحد في اليوم، لو قلنا في اليوم 10 مرات في السنة يعني حيكون 3650 مرة، اضربها في 10 سنوات 36050 مرة، خليه يصفطها في اليوم 20 مرة. لا الرقم كويس. في الأعلى أيضا نحصل مساحة زجاجية بالكامل بلونين مختلفين. الجزء اللي يجي بلون أسود يحتوي على الكاميرتين اللي تقدروا تستخدموهم ككاميرات خلفية أو حتى أمامية، وبنفس الوقت بشرح لكم الطريقة كيف. وبرضو الجزء الثاني اللي هو شاشة 1.9 إنش من نوع السوبر أموليد، بتعرض لكم بعض التنبيهات البسيطة وتقدروا بكل بساطة بيد واحدة تستخدموها، وأيضا تعطيكم منظر الكاميرا. وطبعا الفراغ الداخلي والجهاز مغلق لا زال موجود، لكن مو النقطة اللي تقلل من التجربة بشكل عام، وفعليا مع الكفر حتلاقوا هالمساحة مرة ما تضاهى. الحين خلينا أرجع للجهاز وأقول إنه لما أفتح الجهاز يظهر لكم شاشة قابلة للطي بحجم 6.7 إنش. بهذا الشكل بيكون استخدام الجهاز بوضعه الأساسي، وأصلا ما حيخليكم أبدا تحسوا نفسكم غيرتوا عن أسلوب استخدام الجوالات العادية، بحكم إنه هذه الشاشة اللي وصلنا لها في الجوالات العادية، وبيكون الوضع طبيعي جدا كأنكم تستخدموا أي جوال ثاني. لكن بتلاحظوا إنه خامة الجهاز ممتازة، وتحسوا إنه فعلا جهاز صلب، وفعليا سامسونج طورت كل شيء من الألمنيوم المستخدم، وكمان الزجاج صار أقوى. فبجهاز الفليب اليوم يعتبر تحمل الضربات أفضل بكثير من الجيل الماضي، وأيضا وضعت سامسونج فيه مقارنة الماء، وهذا أمر ممتاز. فما حنخاف معاه في الامطار وما الامطار، لا جوالي ينصفط ما يمديني اسوي مكالمه، ما حيصير هالموضوع. وبرضه يتحمل الضربات والخدوش، وهالامر صار افضل من اول. فهنا يعني انه الجهاز كويس. الجهاز في اليد في وضع الفتح ملائم جدا، اما في وضع الاغلاق فهو جهاز بصراحه رهيب. تستخدموه بيد واحده بتشوفوا التنبيهات، وبتعرفوا انه بصراحه ما في جهد ضخم قاعد يصير في استخدامه. عارف انه الايادي الكبيرة بيضيع فيها الجهاز، ولكن يظل استخدامه بسيط. الازرار موجودة بشكل مرة ممتاز، ومع الكفر تتميز، فتفرقوا بين الباور والبصمة وبين ازرار الصوت. ما تحسوا ايضا في الجهاز لانه خفيف ورايق، حتى لو حطيتوه في جيبكم، وما حياخذ مساحة طولية زي زمان. هذا غير انه جهاز جميل جدا شكلا ويلفت الانتباه بسبب اسلوب الطي، وكمان بسبب تناسق الوانه الجميلة. لما أمي استخدمت الجيل الأول من الفليب عجبها جدا واستمرت عليه، حاولت أقنعها في أنواع أخرى من الأجهزة، رجعت وقالت الجمال اللي موجود هنا
أحلى بكثير، فالجيل الثاني هو نصيبها بإذن واحد أحد. فهنا أقول لكم أنه هو مناسب لفئة اللي تحب الأجهزة الراقية الجميلة المختلفة المميزة. الجهاز كمان يجي بعدة ألوان، ونتكلم عن اللون الكريم اللي جميل مرة اللي تشوفوه أمامكم، وكمان يجي بألوان أخرى زي الأسود والأخضر واللافندر. وفوق كذا خليكم متابعين، طلبت اللون الأبيض اللي متوفر فقط من موقع سامسونج، وكمان في ألوان أخرى زي الزهري متوفر فقط من ألوان سامسونج. واعطوني تعليقاتكم. الجهاز لما يوصل بتشوفوه على طول على الستوريز، وحتى بعطيكم هنا على اليوتيوب، وبتشوفوا شيء مرة رايق عنه. وبصراحة لو لخصت كل التصميم، هالجهاز مرة جميل، وما ادري كيف حيخلوه اجمل المرات الجاية. ما طبقت سامسونج مبدأ انه المعالج ما هو بقوي على هذا الجهاز، بل اعطتنا اخر المعالجات والاصدارات. وخلونا نتكلم عن الكوالكوم سناب دراجون 3 5G ب8 أنوية معمارية ال5 نانومتر، وهو يعتبر أحد أقوى معالجات سناب دراجون مؤخرا. في اختبار الأداء في جيك بنش 5 عطى الجهاز 1077 نقطة في النواة الواحدة، وعطى أيضا 3054 نقطة في الأنوية المتعددة. في النهاية الجهاز في الاستخدام ممتاز جدا وسلس، وما في ملاحظات فعلية على أداء المعالج. أما لما أتكلم عن المعالج الرسومي فهو الأدرينو 660 يقدم أداء جيد جدا. جربنا لعبة ببجي على الجهاز وما واجهنا أي مشاكل، بل بالعكس اللعبة اشتغلت تلقائيا على أعلى معدل إطارات وبدقة ال HD أيضا. طبعا قوة المعالج عطت هالجهاز القدرة على أنه يدعم تقنيات مهمة زي مثلا التصوير بدقة ال 4K وتردد ال 120 هرتز على هذه الشاشة، وهالأمر ما كان موجود مع نفس الفليب الماضي. وبرضه دعم شاشة ثانوية، وما ننسى دعم ال 5G على نفس هذا الجهاز. أكيد بيستفيدوا الناس من 5G في حال توفر هالتقنية عندهم. إذن فيما يخص المعالج فهالجهاز أيضا يعطي كامل القدرات بشكل ممتاز. وخليني أنتقل الحين للشاشتين، الشاشة الداخلية القابلة للطي والشاشة الخارجية. وخلوني أبدأ أيضا بالشاشة الداخلية اللي اسمها سامسونج انفينيتي فليكس. هي بحجم 6.7 إنش، دقة 2640 في 1080 وكثافة 426 بكسل لكل إنش. تدعم تردد يصل ل 120 هرتز بقدرات المعالج اللي موجودة ونوعية الشاشة، وأيضا مدعوم المحتوى بتقنية ال HDR 10+. السطوع يصل ل 1200 نتس، والشاشة تشكل 84% من الواجهة الأمامية، وهذه نسبة ممتازة على جوال ينطوي. لأنه لحظة، شاشة اللي تنطوي، تقنيات جديدة، وإنه الحواف صارت بهالشكل إلى الحين شيء ممتاز. لأني أرجع وأذكر، مقاومة ماء موجودة فيه. انتم في اغلب الاوقات بتحسون ان الشاشة طويلة شوي عن الشاشات اللي تعودنا عليها في معظم الجوالات. هنا ما كانت مشكلة بالنسبة لي ابدا، وجربنا حتى كلنا تطبيقات عدة وظهرت بشكل ممتاز بدون مشاكل. الشاشة كمان تحتوي على ثقب في الاعلى للكاميرا الداخلية، وهي غير مخفية زي اللي موجودة في نفس الزي فولد 3. خليكم مشتركين ومفعلين الجرس، لأنه فيديو مراجعة الفولد بالكامل وكامل التجربة حقتي بتطلع أيضا على القناة قريبا، أو إذا ما كنتوا شفتوها الحين. موضوع الكاميرا المخفية تحت الشاشة شيء مرة كويس، ولكن ما أظن أحد يحتاجه هنا في هذا الجيل على الأقل. شاشات سامسونج دائما متميزة وتقدم ألوان منتعشة وكمان دقة وحدة عالية، وتعتبر من الأفضل لمشاهدة المحتوى، وتقريبا هي أفضل الشاشات في السوق بشكل عام. لكن لو في نقطة واحدة أتمنى أنها تتعدل هنا، هي جزئية الصفطة. نفس المكان هذا اللي ينصفط، اللي في الوسط، على الرغم من انه التقدم الكبير اللي صار في نفس الشاشة، الا انه هذا الجزء لا زال يحتاج شوية شغل اضافي عشان يختفي بالكامل. في البداية ممكن يكون الامر مزعج لكم، لكن مع الوقت بصراحة بتنسونه، جد تنسونه، واللي حيخليكم مغرمين اكثر بالجهاز انه ينصفط. الشاشة الخارجية تجي بمقاس 1.9 انش ودقة 512 في 260 من نوع سوبر أموليد. هذه الشاشة بتعطيكم تفاصيل زي الساعة والبطارية واخر التنبيهات، وكمان تقدروا تضيفون تطبيقات معينة لهذه الشاشة زي تطبيق الموسيقى او الطقس، وبرضه مسجل الصوت والمؤقت. والمفروض انه سامسونج بتضيف اكثر تطبيقات تستفيدوا منها. تفيدكم ايضا كثير خلال التصوير، عشان زي ما ذكرت في تجاربي الكثيرة انه يمديكم بكل بساطة تسوي دبل كليك على الباور وعلى طول تطلع لكم الكاميرا تحت لفوق، وتخليكم تاخذوا زاوية عريضة واشياء اكثر. وحفصل فيها كثير، بس المنظور هذا بالشاشة ذي بصراحة مغري ايضا بشكل كبير. ايش يخليكم تسووا؟ حاجتين: حتاخذوا صور اكثر من اسباب السهولة، وحتحاولوا تظهروا الجوال وتسوي الحركة ذي اكثر.
على اساس تشوفوا نفسكم بالجوال. والشاشه الخارجيه ذي تساعدكم كثير وتفككم من مساله انكم تفتحوا الجهاز، خصوصا اذا كنتوا تحتاجوا تشيكوا على تنبيه بشكل سريع او تصوروا بشكل سريع. وكمان يمديكم تسجلوا ملاحظه صوتيه بسرعه من خلال استخدام هالشاشه الخارجيه. الشاشه لها اعداداتها الخاصه، وانا والفريق هنا بصراحه مبسوطين على الشاشه الثانيه في الزي فليب 3 5G بشكل مره كبير. الحين كمان لازم اوضح انه نفس الشاشه اللي موجوده ذي لو اخذتوها بمبدا البطاريه الداخليه، هذه الشاشه اصغر بكثير من شاشه كبيره، فلما نشوف التنبيهات كثير هنا كميه البطاريه اللي نستخدمها ولا شيء. فاذا عمر يوم اكثر للبطاريه معي. والحين انتقل للنظام، والجهاز يجي بنظام الاندرويد 11 وكمان واجهه ال1 UI 3. لما صورنا هذا الفيديو كان باصدار 3.1.1. واجهه ال1 UI معروفه كواحده من افضل واجهات الاندرويد في السوق، تتميز بالوضوح والبساطه. التجربة العامة مشابهة لأي جهاز جالكسي ممكن تكونوا جربتوه في الفترة الأخيرة، لكن من أبرز التعديلات الموجودة في الواجهة هو الشريط الجانبي للاختصارات، واللي صار موجود في أغلب أجهزة جالكسي، وكمان تقسيم الشاشة لنصين وبتطبيقين مختلفين. وفي حال كان التطبيق ما يدعم العمل على شاشة الفليب المقسومة مو مشكلة، تقدروا تعدلوا هذا الأمر من الإعدادات من خلال تفعيل خيار اللابز، وبيضبط معاكم الموضوع إن شاء الله على طول. ولازم أوضح إنه سامسونج مع الفليب والفولد الجداد طوروا أكثر من 100 تطبيق مع أصحاب هذه التطبيقات عشان يلائموا الفليب والفولد. الكاميرتين الخارجية يجون بدقة 12 ميجا بكسل، واحدة عريضة والثانية عريضة جدا، وبقية تفاصيلهم على الشاشة. الكاميرا الداخلية تيجي بأسلوب الثقب وهي بدقة 10 ميجا بكسل، وبرضو تفاصيلها الأخرى موجودة أمامكم. وباختصار شديد أدائهم ممتاز جدا، وزي ما توقعت عن جهاز بفئة عليا من سامسونج المفروض يكون الأداء كويس، لكن هي مو كاميرات خارقة، فلا تحاولوا تقارنوها مع كاميرات الألترا، لأنه الألترا كاميراته وأحجامها لها هدف مختلف، وهذا مو عيب ولسبب بسيط. هذا الجهاز ما تم تصميمه عشان يكون فيه كل شيء قوي، لا، جاء عشان يكون متوازن ما بين الشكل الرائق والتقنيات المتطورة، وأيضا معيار ممتاز للأداء لكل المستخدمين. والعتاد الموجود وأيضا البرمجيات تعتبر ممتازة جدا وأفضل من أي ستاندرد موجود حاليا في السوق وقت ما سويت هذا الفيديو. وخلوني كمان أكلمكم عن تجربة التصوير نفسها في الهاتف القابل للطي. انتوا إذا فتحتوا الجهاز وصورتوا بالكاميرا الداخلية أو الخارجية، فتجربة التصوير بتكون زي أي تجربة تصوير بجوال في السوق، لكن في طريقة مختلفة في التصوير. يمديكم تفتحوا الجهاز بشكل حرف L كذا، حطوا الجهاز زي كذا وتحطوه على سطح او انه حتى تمسكوه وتصيروا ثابتين، والجهاز صار جاهز للتصوير بدون ما تحاولوا تثبتوه على قاعدة او كتاب او علبة مناديل ولا اي شيء. وطبعا الامر هذا يشمل الكاميرات الامامية وبرضو الخلفية، لانه كذا الأمامية كذا الخلفية أمورنا طيبة، نقدر نستخدم الكاميرتين. بل أيضا يمديني أستفيد من هالحركة حتى في بعض التطبيقات زي التطبيقات الاجتماعية زي جوجل ديو، ويسموا الوضع وضع الفليكس. وفي حال كمان كان التطبيق اللي تستخدموه ما يدعم هذه الميزة، مو مشكلة، تقدروا أيضا تعدلوا هذا الأمر من التعديلات من خلال تفعيل خيار اللابز، وبيضبط معاكم الموضوع إن شاء الله على طول. وفي فكرة ثانية رهيبة، انكم تقدروا تستخدموا الكاميرات الخلفية مثل كاميرات السيلفي الداخلية. الامر هذا تقريبا مستحيل في الجوالات التقليدية، لانكم ما تشوفوا نفسكم فما تدروا اللقطة جيدة او لا. وبقول لكم هنا تقدروا تشوفون نفسكم، بس كيف؟ من خلال الشاشة الخارجية الصغيرة واللي فعليا تؤدي الغرض بأفضل شكل ممكن. صرت أقدر أخذ صور سيلفي ومقاطع فيديو بأسلوب الفلوج من خلال الزي فليب وبواسطة الكاميرات الخارجية القوية. لما الجهاز يكون مغلق فقط اضغط مرتين على زر التشغيل وبسرعة بتلاقوا الكاميرا اشتغلت وأمورها طيبة. تشتغل الكاميرا الخارجية. تبغوا تضبطوا أكثر من تحت لفوق هتلاقوا أخذتوا الزاوية العريضة، فوق لتحت هتلاقوا نفسكم رجعتوا للزاوية الثانية، يمين يسار تبدأوا تنتقلوا ما بين فيديو وصورة، ولما تسووا نقرة تأخذ صورة. وهالميزة تختصر عليكم وقت وكمان بتعطيكم نتائج أفضل من الكاميرات الداخلية. يا جماعة ملاحظين أنكم للحين متابعين؟ الفكرة أنه هذا المبدأ من الجوالات أنعش سوق الأجهزة التقليدية.
خلى فكر مختلف، تطبيقات مختلفة وابتكارات رائقة. وبشكل عام ترى أغلب أطوار التصوير كمان موجودة هنا في وضع البورتريه ووضع الزاوية العريضة، تصوير ليلي وكل شيء. وسامسونج ركزت شوي على الهايبر لابس الليلي اللي تقدروا تسووه بدون قاعدة بكل بساطة من خلال الجوال. وطبعا مع قدرات الجوال في البرمجيات والعتاد بتحصلوا على نتائج ليلية بإذن الله تكون ممتازة. والجهاز إلا ما يكون فيه أشياء مضافة مزايا فيه، يعني دعم مقاومة الماء بمعيار ال IPX8، والجهاز بيتحمل هنا عمق 1.5 متر تحت الموية لمدة 30 دقيقة. لكن الجهاز لا زال لا يدعم خاصية مقاومة الغبار، وعن نفسي أتفهم الموضوع. عشان كذا أشوف أنه لو بتطلع مكان فيه رمل كثير ومتطاير، أتوقع من الأفضل أنك تبعد الجهاز عن الظهور في هذا الأجواء أو في هذه الأجواء. أيضا الجهاز يدعم تقنية Dolby Atmos للصوتيات، واللي تقدم لكم تجربة صوتية سينمائية محيطية خلال مشاهدة المحتوى. الصوت بيجيكم من مختلف الجهات خلال الاستماع، طبعا وفقا للمحتوى اللي انتم كنتوا قاعدين تشوفوه إذا يدعم هالخاصية ولا. وكمان صفاوة الصوت بصراحة جميلة جدا. برضو الجهاز يدعم الشريحة المدمجة، فتقدروا تستخدموه بدون شريحة فعلية لو حابين، فقط حطوا الشريحة المدمجة. وكونه يدعم الجيل الخامس هو أمر أكيد متوقع من جهاز رائد، وخلال فترة بسيطة بتصير ميزة أساسية في الأجهزة اللي ما جابت هذه الخاصية. انتوا شفتوا لقطات كثيرة للجهاز، ولكن شايفيني أنا حاط عليه نفس الكفر هذا الاكسسوار، ومستخدم أحد الكفرات اللي لاحظتوه علي من خلال نفس شبكات السوشيال المختلفة، إني قاعد أغير في الاكسسوارات بشكل رائق. لأنه هنا سامسونج عطت عدة أنواع مختلفة من الأغطية لنفس الزي فليب. الأول هو هذا الغطاء السيليكون واللي يجي بحلقة مثل الخاتم، واللي بتسهل عليكم حمل الهاتف بإصبع واحد، ويجي بعدة ألوان منها اللون الشفاف في حال كنتم مبسوطين بجهازكم وشكله ودكم تظهروه بشكل كامل. وترى برضو الحلقة لقيتها مرة مناسبة بالاستخدام مع التصوير والسنابات. وعندنا هنا الغطاء الجلدي زي اللي أنا كنت قاعد استخدمه في بداية الفيديو، تصميمه فخم وجميل لكن ما يجي بخاتم في الأطراف. وفي غطاء سيليكون مع حزام بيفيدكم في تثبيت الجوال في اليد، أو تعلقونه في أي شيء زي اللانيارد اللي تتعلق عندكم في الرقبة. أيضا في غطاء اسمه أراميد، يجي بنقوش الكربون فايبر، ومكون من خامات قوية تتحمل الضربات بشكل قوي عن بقية الأجهزة الأخرى. والخلاصة، الجهاز جميل جدا شكلا، والجهاز مميز في أسلوب الاستخدام، والجهاز أيضا يعتبر كومباكت صغير في الجيب في اليد، وأيضا مع الاستخدام. الشيء اللي بيعطيكم يا الجهاز إعادة إحياء لمنظور الجوال في اليد. برضو الجهاز يعتبر في ستايل خاص فيه هو نفسه، ما قدرت تضبطه شركة إلا سامسونج من جيل الأول والثاني والثالث. هنا شاشته ممتازة والكاميرا جيدة جدا. أما السعر، فهنا نجي لسعر أرخص من الجيل اللي قبل، 3999 ريال للنسخة حقت 256 جيجا، وفي نسخ أخرى أقل. والجهاز من فئة الزي اللي هي الفئة الراقية. فيعني صح سامسونج نزلت السعر، بس ما نزلت السعر لدرجة أنه الكل حيقدر يجيب هالجهاز، هو محدد كجهاز راقي. أتكلم عن أشياء تمنيتها تكون موجودة زي دعم مقاومة الغبار. الأمر في بيئتنا يمكن أحيانا الواحد يحتاجه، بالذات ممكن يكون مزعج لبعض المستخدمين اللي كثير يقعدوا في مناطق في الصحراء. الحين برضو العفطة اللي موجودة والثانية اللي موجودة على الشاشة ممكن تكون مزعجة لبعض المستخدمين. أنا تعايشت معها وبكل أمانة، وأحيانا ألاحظها مع التدقيق لما يكون فاتح إكسل شيت ولا شيء وطالع لي الإكسل شيت على الخط، حاول أوخر الإكسل شيت عن نفس هذا الخط. بس بصراحة مميز، ما حد شاف معي الجهاز إلا انبهر فيه، ما حد شاف الجهاز مع أمي أو أحد أصحابي إلا بالفعل قالوا جهاز رايق ومميز. ما قاعدين نبحث عن تميز من اسم الشركة، قاعدين نبحث عن تميز من اسم الشركة، وأيضا في التصميم والفكر المختلف اللي هنا تطور. هذا جهاز الجالكسي زي فليب 3 5G من سامسونج، وأيضا في الفولد. فعندكم خيارين بالشاشات اللي تنطوي. عن نفسي رواق، هنا أعمال، رواق وحركات، أعمال وإنتاجية. لا يفوتكم تكونوا شفتوا الفيديوين. نهاية الفيديو كل فيديو هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أعطوني وش بعد ممكن سامسونج تضيف على هالجهاز عشان يصير سوبر خارق. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد، في أمان الكريم.